في حرارة. ليش هيك عم تعمل؟ ما عم تنزل. اصحى أمير، فتح عيونك، لا تخوفني، قوم. لا، أنا غلطت، ما كان لازم رجعه لهون. اصحى معي وخلينا نروح على المشفى. يلا أمير، قوم شد حيلك. قوي حالك لتروح معي على المشفى. يلا قوم، فيك تروح معي؟ قوم. ريحان، استند علي لنروح على المشفى. يلا قوم معي، بعرف تعبان بس حاول.